Quand je suis arrivé à l'aéroport, l'agent d'immigration nous a accueillis en nous disant « Bienvenue chez vous ». Je n'ai jamais regretté ma décision de venir au Canada. Mon nom est Hamza Kadri, je suis algérien d'origine et je vais m'établir ici, aux destinations Canada, à Paris. C'est là où j'ai connu le programme de l'immigration francophone pour le Manitoba. Pour bien préparer, j'ai contacté pas mal d'organismes ici à Winnipeg et nous avons pu établir un plan d'établissement bien défini. Heureux de vous accueillir ici. Bienvenue au Canada. Oui. Bonjour jeune homme. Oui, ici Abdaro. Bonjour. Le sentiment, c'est un sentiment très merveilleux. C'est ma nouvelle vie qui va commencer cette nuit ici au Canada. Ainsi toute ma famille. Et nous sommes très heureux d'être ici. On dirait on va réussir ou on va réussir. دونك سون بلو تاردي الدراري، مرحبا بكم. الا كنتو اول مره تشوفوا القناه دونك حاول دير صابوني باش دائما يوصلك جديد. ولا عجبك المحتوى دائما ما تنساش من كومونتير ولايك ديالك، راه تيزيدني غير في التشجيع وحماس باش نزيدكم فيديوهات اخرى ان شاء الله في المستقبل. دونك كما قلت لكم هاد لا سيونس دافورماسيون اللي هي مهمه جدا بالنسبه للناس اللي دافعين عن عقود العمل والناس اللي باغيين تانستالو في مقاطعه كيبيك. دونك بزاف الاصدقاء تيتواصلوا معايا في انستغرام تيسولوني على لا بروسيدور ديال لي بابيي في القنصليه، شنو هما الوراق اللي خاصين، شحال المده ديال الصغر بالنسبه لي كونطرا طرافاي. يعني معلومات جد مهمه الانسان خصو يعرفها. او ميم طون راه تيقلب على ان كونطرا طرافاي، يعني ما تنساش هاد لو كوتي ديال القنصليه، لان ان فوا تجيك فرصه ديال العمل ان فوا غادي خصك تقيد في القنصليه او المشغل ديالك هو اللي يدير لك الملف ديالك عن طريق المحامي ديالو باش يسجلك في القنصليه. ولكن لان دي دو يعني وحده فيهم تقدر انت تكلف بالدوسي ديالك الا كان ديجا المشغل عنده لي زوتوريزاسيون والمسائل. دونك خصك تعرف لا بروسيدور، تعرف اشنو تابعك، شنو هما الوثائق اللي خاصينك، كيفاش تقدر تقوم هذاك الشيء في اسرع وقت وما تبقاش تعرف. لان لو سيت انترنت باش تدخل ليه كاين فيه مجموعه ديال المعلومات، الانسان تيتلف صراحه. يعني من الاحسن تحضروا لهاد لي سيونس دافورماسيون. جو سي كو منكم راه ديجا حضر، دونك هذه فرصه اخرى للناس جداد اللي مازال ما عمرهم ما شافوا لي فيديوهات ديالي، والناس اللي يلا اول مره يتقيدوا في هاد لي سيونس دافورماسيون. دونك خليكم معايا حتى الاخر باش نوريكم طريقه التسجيل. دونك كما قلت لكم هاد المعلومات راه جد مهمه باش خصكم تعرفوهم ان فوا تلقى عقد عمل، ولكن خصك تعرف قبل ما تلقى عقد عمل باش تعرف اشنو تابعك. كما تيبان لكم هنايا لا سيونس دافورماسيون يعني منظمه من وزاره الهجره. دونك هذا موقع رسمي ديال immigration.quebec.gouv.qc.ca. غادي نخلي لكم دائما رابط الوصف في الرابط في صندوق الوصف عفوا. دونك غتحتاجوا غير اورديناتور ولا طابلت ولا التليفون كيف ما كان افيك انترنت بلس ان كاسك ديكوت باش تقدر تسمع. دونك فوالا. دونك من بعد لي زانسكريبسيون راه كاينين هنا كما تيبان لكم. كاين لي سيونس دافورماسيون بالنسبه لوروب، الناس المتتبعين اللي في لوروب راه تقدروا حتى نتوما تحضروا. الناس في لافريك يعني تونس والمغرب والجزائر راه نتوما تقدروا تحضروا. دونك الا كليكيتي على لافريك، انا سيرتو المتتبعين كاينين في لافريك بزاف. دونك فوالا تشوفوا الجيري كاين بالنسبه بزاف تاع لي سيونس، لو ماروك تا هو بزاف لي سيونس، الى تونيزي بزاف لي سيونس. تو سكي اون غرا هو تقريبا لو بلوز امبورطون. مثلا تنشوفوا ترافايي اي سانستالي او كيبيك، فوالا سي ديجا كومبلي. بالنسبه لي هاد لا سيونس ديال لو 21 جوان مع الخمسه سي ديجا كومبلي. بالنسبه لو 30 جوان كاين سيونس دافورماسيون سور لي جورني كيبيك. لي جورني كيبيك ماروك تونيزي 25 بلاص اللي مازال. جورني كيبيك ماروك تونيزي سيونس دافورماسيون سور لي مارج ديميغراسيون بور ترافايي او كيبيك. دونك هادي مزيانه. دونك بالنسبه للناس اللي باغيين يخدموا او كيبيك هي 91 بلاصه اللي ديسپونيبل تقيدوا فيها. جورني كيبيك ماروك تونيزي حتى هي باقا 296 بلاصه مي لو 12 جويي. فوالا دونك تقريبا هادو هما لي بلاص اللي كاينين بالنسبه للمغرب. تونس حتى هما لا ميم شوز، والجزائر حتى هما لا ميم شوز يعني نفس الشيء تقريبا. الجزائر رغاد سي ديجا كومبلي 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 ما شاء الله. صافي الناس راه ديجا تسجلوا و سو سون دي سيونس يعني بالمجان ما خاسر والو. تتفيد راسك، تعرف شنو تابعك، فهمتي يعني زعما صراحه ما خاسر والو. يعني يلا ما استفد في هاد الفرص لان كثرت الفيديوهات. انا جو سي كو الله يكون في العون ناس كثيره منكم تتلفت يعني تالمو تتفرج فيديوهات هنا اغوش ادغوات ما تيبقاوش عارفين اشنو يشدوا اش من طريق. يعني من الاحسن ديما مرات تشوفوا اون سورس دانفورماسيون اللي هي
مثلا موثوق منها، مثلا بحال دابا لاسيون هاد ديال الهجرة، دونك موثوق منهم، عندك معلومات يعني اجور، ما عندهم حتى شي ربح وراء هادشي كامل. دونك غتدخل غتقيد وتشد بلاصتك وفوالا وتستافد من المجال. بالنسبه للمغرب مثلا بغيت نتقيد في 7 جويي كما تيبان لكم هنايا، دونك غنكليكي على هنايا فوالا. دونك يعني جد بسيطه المعلومه، ماشي تسجيلها يعني ماشي مشكل صعيب. بالنسبه pour votre inscription soit validée vous devez remplir tous les champs voilà. دونك عندك لو نون برينون كوريال، ضروري الكوريال باش توصل بواحد الشعار. من بعد صافي البي دو ريزونس اكطويل، واش في المغرب ولا الجزائر، لاج ديالك، كونيسونس دو فرونسي مثلا شحال ديبيتون، كونيسونس دونجلي اوسي، نيفو دو ديرني ديبلوم اوبتوني لي ديجا خديتيه شنو هو، مثلا تقولوا ديبلوم diplôme d'études secondaires professionnelles 1 à 3 ans au Québec. Ce diplôme a tenu de 10 à 14 ans d'études à temps plein. هذا تاع الدوزيام سيكل ديال الميتري، بروميير سيكل اي دوزيام سيكل تروازيام سيكل بالنسبه للناس تاع ليسونس. هذا بالنسبه للتكنيك يعني كوليجيال بحال في بي بي تي وداكشي. هذا تا هو بوست ديبلوم d'études secondaires 5 ans ou d'études post secondaires générales au Québec. دونك هذا بالنسبه للباكالوريا، الناس اللي عندهم غير الباكالوريا فوالا. دونك بالنسبه من بعد تيقول لك واش ديبلوم خديتي في كيبيك ولا ايور كندا، دونك ايور دونك نو فوالا. لا برينسيبال مثلا الموتيف ديال ليميغراسيون ديال كيبيك شنو هو، واش ترافايي، دونك اون فا دير ترافايي. دونك فوالا في لقيتينا مثلا لا ريفيرونس ديال هاد في لقيتينا، دونك تسجل هادشي كامل. ما عرفتش واش بغيتو ندير واحد ليسي، مي يعني تبان لي زعما سي با كومبليكي الفار. مثلا ندير طريق النجاح، طريق شوف النجاح gmail.com. pays de résidence مثلا l'Algérie ولا ندير لو ماروك vu que l'Algérie déjà complet. يقدر يقول لي مثلا راه سي déjà complet Maroc, région Casablanca مثلا un nom âge intermédiaire مثلا intermédiaire niveau de مثلا premier cycle l'administration des affaires. Ce diplôme واش خديتيه au Québec ou ailleurs, donc ailleurs c'est non. motif c'est travailler. فين لقيت مثلا هاد الرابط ندير autre moyen ولا ندير مثلا établissement n'importe quoi médias sociaux Facebook YouTube. شنو عاوتاني ندير avez-vous déjà assisté à une séance d'information sur le Québec مثلا الناس اللي ما عمرهم ما تسجلوا non. donc avez-vous déjà déposé un certificat de sélection de Québec. هذه بالنسبه للناس اللي ديجا دفعوا فيا اريما، دونك غادي يكتبوا وي ولا نو. ولا كنتي ما عمرك ما صيفط السي اس كيو دونك سي نو. autoriser le ministère de transmettre l'information oui. donc voilà, donc c'est tout. donc envoyer mon inscription voilà راني تسجلت، خديت بلاصه واخا ما غاديش نحضر ليها. دونك nous avons bien reçu. حاول تحتفظ على هذا الرقم هذا وفوالا هالمعلومات اللي عندك تقريبا ديال l'inscription. donc si vous êtes inscrit à la séance d'information vous recevrez un courrier de confirmation quelques jours avant la séance. et voilà وتلقاو toute l'information nécessaire de votre participation en plaisir. donc voilà غادي توصلوا بواحد الكوريال de confirmation quelques jours ولا une semaine avant l'événement. donc voilà تسجلوا في هذا ليفينمون. يعني مبغيتش نطول في لا فيديو فيت في الناس اللي اول مره تيتسجلوا معنا دونك باش يعرفوا سي كوا لا بروسيدور. سي اون سيونس دانفورماسيون غراتويت. دونك حاولوا تسجلوا استافدوا. عندكم اي سؤال مرحبا بكم في الانستغرام كوم دابيتود طريق نجاح كندا. الى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.